السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. عيست ما لاباس ورون بخير صح انه كلشي على ما يرام. الصداقه تربتين قد يكون نقتسم المركز الحامض قد يكون يعجب ان شاء الله. البنات اليوم غادي نتقاسم معكم مركز ديال السيترون اللي كيجي خطير مع تحضيرات الرمضانيه. الانسان حنا مقبلين على شهر رمضان ان شاء الله. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. هنايا عندي 2 كيلو ديال الليمون البنات في 2 كيلو سنيده. غناخذ هذاك الليمون بعد ما غسلته ونشفته، غادي نحكو في الحكاكه الرقيقه بهذه الطريقه كما كتشوفوا في الفيديو، مبسطه جدا مهمه ترباتين. وسير 2 كيلو الليمون الحامض، اسير 2 كيلو سنيده القياس نص، 2 كيلو نص الحامض استكات 2 كيلو سنيده، 2 نص الحامض، 2 نص سنيده كيلو الحامض، كيلو سنيده. تسيغ الحامض ناغ سير ضغط حريقه كلشي من بعد تتحكى غير الحكاكه الضغطه مزان تسدي ترتنزري وليني ورده تقولوا اكسوم داغ الناس هاوراغ غير املل تسي غير تصور غير داغ نفلا. كيما كتشوفوا البنات كنحك دابا الحامض ديالي مي كنحاول قد ما نقدر انني ما نحاولش ناخذ الجلده البيضاء، كناخذ غير داك القشره الفوقانيه السطحيه اللي هي الصفراء، كنحكها بشويه وكنستمر في الطريقه البنات حتى كنكمل لا كونتيتي اللي عندي كامله ديال الحامض كما كتشوفوا. كي ضغط نايمه ترباتين تستمر غير الطريقه الدغر تحكو غير الليمون هولشيت اللقنيت كيما لا كونتيتي هولشيت اللقنيت تزري هولشيت. صراحه ترباتين نكوني نستني يعني مقدمين ان شاء الله على شهر الدغن رمضان المبارك. يعني الانسان دا غرسيتي لي جادونا غادي تيري اين يسهلا والمركز الدغ يحلى زون دمية دغرمي اللي موجود الفريغو. مهم البنات كيما شفتوا عندي هنايا من بعد ما حكيت لا كونتيتي كامله ديال السيترون 2 كيلو ديال السيترون، واخا عطاتني هاد لا كونتيتي ديال القشور هذا قليله مي الحمد لله الماء في هذا السيترون كان موجود وزوين وغزال كما تشوفوا البنات. دابا غادي ناخذ العصاره ديالي، اللي عنده العصاره اليدويه غادي يستعملها واللي عنده هاد العصاره الكهربائيه حتى هي غادي يستعملها حيت هي اسهل صراحه وبراتيك. كما كتشوفوا غادي نقسم البنات الليمونات ديالي كاملين وغادي نحاول نعصر الكونتيتي اللي عندي كامله ونتلاقى معكم في المرحله الثانيه. يمكن ضغط زرامه تيرباتين تستمر غلقنا بيغ السيترونينو كلشيت حاصرتك العصاره دغ نضو والنغور ميت لوتينو فوس عادي ماشي مشكل غير تدغ نضو تسربي شويه وردت تمحن وديك فاسن. مهم البنات كما كتشوفوا غادي نستمر في هذه الطريقه حتى نكمل لا كونتيتي اللي عندي عاوتاني كامله ونرجع نوريكم المرحله الثانيه اللي غادي تجي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي
فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. فهاد المرحله البنات من بعد ما كملت لا كونتيتي اللي عندي كامله كما كتشوفوا، كملت السيتخون. هاد السيتخون اللي عندي ما غاديش نلوح هاد القشور، غادي نستعملهم البنات في الوصفات ديال الغسيل ديال الدجاج، كيجي خطيرين. كنقادو كنرطبو كنديرو في الفريغو، والوقت اللي كنجيب الدجاج كناخذ واحد جوج حبيبات وكندير ماء دافي شويه وكنطحنو، ومن بعد كنرقد فيه الدجاج بشويه المليحه وسكينشبير، وكيجي خطير خطير خطير، حس الزفوريه ما فيش. كما كتشوفوا البنات هذه هي لا كونتيتي اللي عطاني ديال السيترون، كتجي الحمد لله لا باس بها، حيتاش من الزهر ديالي ان هذا السيترون فيه الماء. مي دغا تزرامي تيرباتين الحمد دغا خونس نعتغورني غادي سغور قد يسحتا دغا لا خونس نعتغ طريقه الاستعمال الناس دغي يوسيغ البنات العصير كتكمل غي يطحن قد سيغ القشور دغ وجده قد ميلونجير نيتني السيترون باش داس نعاود غسانيده اجغت الليله كامله. دينا يزري قد جبده خلطت دينا يزري غير خلطت دينا يزري غير خلطت الا سكنت. كما كتشوفوا البنات هنايا خديت لا سوبير ديالي درت فيها البنات القشور ديال الحامض اللي ديجا حكيناهم، وغادي نزيد فيها السيترون اللي طحنت كله. الحمد لله من الزهر ديالي ان هاد الحامض فيه واحد لا كونتيتي زوينه. عندك وتزيدوا ليه البنات الماء، استعملوا غير داك القياس اللي خرج ليكم. غادي نزيد البنات 2 كيلو ديال السنيده كامله دقه واحده، وغادي نخليها البنات ليله كامله. فكين ما ندوز من حدا نحاول انني نخلطو باش نعاود ميلونجي معاه داك السنيده باش يدغي تكارميليزالينا وتجي داك التعليكه ديالو غزاله كما كتشوفوا معنا في الفيديو. دابا البنات انا غادي نزيد السنيده. نتمنى ان ينال الاعجاب ديالكم صراحه، صدقوني كيجي خطير وغزال ويبقى عندكم في الدار في شهر رمضان المبارك. اي عصير بغيتي تستعمليه كيجيك ساهل صافي. ابخي من بعد كتاخدي غير معلقه ولا جوج وكتميلونجي كلشي وطحني. حنا كنعرفوا ان في رمضان كتولي الفواكه غاليه بزاف، سيرتو هادشي ديال الحوامض، الليمون والحامض كيولي غاليين بزاف بزاف. مهم البنات كما كتشوفوا كنبقى نخلط فيه شويه بشويه باش تذوب ليا داك السنيده، وغادي نغطيه وغنخليه عاوتاني حتى الغد ليه، وغادي نبدا عاوتاني نوريكم الطريقه اللي غادي نعاود نخدمها. ايوا نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم. نتمنى البنات انكم تجربوه صراحه والله الا كيجي خطير خطير خطير، والاغلبيه البنات راهو ولاو مدمنين عليه. دابا البنات غادي نغطيه وغادي نديروه في الفريغو، وكل مره غادي نجي شويه غادي نقلبو ونرجع عاوتاني نرجعو للثلاجه ونجبدو تاني ونقلبو ونرجع تاني للثلاجه. بالنسبه للحامض اللي شاط ليا البنات القشور ديالو ما غاديش نرميهم، غناخذ البلاستيك ديال الفريغو وغادي نحاول انني نرتبهم وحده وسط وحده وحده كامله، ما نضيعوهش البنات. حنا حتى حاجه الحمد لله ما كتضيع عندنا. علاش؟ حيت حنا كنستعملوه ضروري في غسيل ديال الدجاج، كيحيد الزفوريه. وهاد الطريقه البنات صدقوني ناجحه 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 بزاف كاع، انك كديري كاس ديال الماء سخون وكديري معاه 2 طروفه ديال هاد القشور ديال الحامض وكطحنيهم وتخويهم على داك الدجاج اللي خليتيه يترقد.
نتمنى انكم البنات هاد لاستيوس تجربوها وتجاوبوني في التعاليق واش فعلا زوينه ولا لا. ايوا كندير هاد الطريقه البنات باش ما ياخذش ليا حلي سباس حتى في الفريغو. كنحاول انني ننظمو انا بحال هكا. بالنسبه حتى الفخاز حتى هو كنستعمل فيه نفس الطريقه، وغادي نقتسمو معكم ان شاء الله البنات في التحضيرات الرمضانيه. نتمنى البنات الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتعمل الاستفاده، وما تنساوناش البنات بواحد لايك والبارطاج ان شاء الله، باش حتى حنا لاشين ديالنا تبدا غادا وتكبر شويه بشويه، وعائلتنا تبدا غادا وتكبر، ونستافدوا من بعضياتنا الحمد لله. انا ما غاديش نقول هاد الافكار يعني غير انا اللي عندي، مي كاينين المتيولات والحديوقات حتى هما تبارك الله ما شاء الله عليهم، ما تخافيش عليهم. كاينين عيالات الحمد لله اللي عارفين شنو كيديروا، كيريزونيو كيحاولوا انهم يسيروا حياتهم بشي حاجه اللي هي بسيطه، ويفرحوا وليداتهم بما هو ابسط، ويتعاونوا حتى مع رجالتهم على الزمان، حيتاش الوقت الحمد لله واخا هكاك ولات قاصحه البركه قلالت فيها، ولكن الحمد لله والشكر لله. ايوا البنات كما كتشوفوا انا طولت عليكم وخديت راحتي في الهضره. نتمنى الفيديو ما يجيكمش طويل بزاف وتبقوا حتى الاخر وتشاهدوه كامل، وما تنسونيش كذلك بلايك واشتراك وواحد الكومونتير زوينه البنات. هذا فضلا وليس بامرا. مهم تربتين نمشي دغ زرام وسيغ لا كونتيتي دغ الحامض قومان كلشي توني غادي يصغر دت تسيغ الميكاد دغ الفريغو دت نترتب ترتيب يقادن باش هادي ورياسين لي سباسي الفريغو باش هادي تقيم ينظم. الطريقه دغ صراحه انا تربتين دت تحدو تحلو تحلى زوندمي. الحامض الدغ ما خليكتو تجي غدا تستعمل غتيرباتين في هذا كنستعملوها البنات في تيرباتين عفوا تستعمل غتيرباتين الغسيل النفلوس دتاوي غيفلوس نلقنا يدي وغسين كراط نغد 4 دات نتحمر غتيرباتين عفوا صافي وليت كندخل في هذا نتازي غتيرباتين لقنا كرا غتنسردو غاسي غسنات طروفه عاود غاسنيان يمي حنوه منينوان طحنقت مزيان فيغت ديريكتومون على الدجاج دغوري الا غتسرد غتجغتي ساعه نغد ساعه ونص الميانه عاد تسرد غدا يتشرب كلشي الحامض الدا ورك البنات اكد تخممي الريحه الزفوريه دا غيتيني فلوس دي تحلو فلوس النم لقنا كتو جيتي الفريغو لقنا كتجبد تيجيو هاد المذاق يحلاني نقان. ايوا البنات كما كتشوفوا دابا انني كملت داك الحامض من بعد ما درتو في البلاستيكات، والسيترون ديالي كذلك البنات كل مره غنبقى نخلطو على غنخليه ليله كامله. ودابا البنات غادي نرجع معكم باش نكمل معكم الفيديو من بعد من الغد ليه ان شاء الله. ايوا هنايا البنات هذا الصباح ديال الغد لي من بعد ما فقت خدت الميكسور ديالي حولت البنات غير من سوبيره لسوبيره دايره، وغادي نحاول انني نطحنو مزيان قد ما عطيتو الطحين مزيان كينسجم لينا داك السكر اللي بقى تكارميليزا لينا لتحت. غادي نحاول البنات انني نطحنو مزيان كي بهذه الطريقه اللي كتشوفوا. من بعد ما كنطحنوا البنات مزيان كناخذ صفايه وكنصفي بها هذاك التخت اللي كيبقى ليا. هو راه ملي كتطحن حتى داك اللب ما كيبقاش فيه، كيبقى غير واحد شويه كما كتشوفوا البنات في الفيديو. المهم ترباتين ادغ اسكنس نخرق الصباح زورت نتايا انا مزوارو وسيغت امزغ الطحان الميكسور طحنغت مزيان اللي طحنا راه رخت السوبيره. انا قلبت من سوبيره البنات باش تجيني مزيانه في الشبكه ديال التصفاي. مهم كما كتشوفوا البنات راه الفيديو كيشرح راسو مبسط جدا. كنتمنى البنات انكم تحضروا حيتاش كيجي ناجح البنات وكيجي خطير. دابا راه كنبغي نهضر وكنسى راسي انني راه غير كنمونطي وكنزرب وسخفت الكحت. ما تديوش على المونتاج البنات بغيتكم غير تضحكوا. هنايا البنات من بعد ما دازت ساعه المكانه رجعت غادي نصفيه كما كتشوفوا بهذه الطريقه.
صراحة والله الا البنات كيجي خطير. انا دابا كنت نمونطي في الفيديو ما تشهيتش شي كاس، دونك غير 2 معالق مع كاس كبير ديال الماء، عرفتي كيجي عصير خطير خطير، ما تحتاجي تزيدي لا سكر لا حتى حاجه. عندك الفخيز كتاخدي كذلك 2 معالق معاه ومع نص سيترو ديال الماء ومع الكونتيتي ديال الفريز ولا اطرو ديال الماء كطحنيه. عندك هذا بغيتي تطحنيه مع تفاح بنان اي حاجه كيتميلونجي معاها، كيجي صراحه عصير خطير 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 والله وكيجي غزال. نتمنى البنات انكم تجربوه. الحمد لله الحامض هاد الايامات رخيص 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 بزاف، يعني مداير تقريبا اش غنقول لكم البنات ما كاملاش كاع 4 دراهم. انا والله الا خديته بهذا 2 دراهم و50 وواحد لاكونتي. صافي البنات هنايا من بعد ما صفيته غادي نسد عليه ونخليه فين ما ندور، غادي نبقى نجبدو من الفريغو ونبقى نخلطو ونعاود نرجعو للفريغو، نجبدو عاوتاني نقلبو ونعاود نرجعو للفريغو. بهذه الطريقه غنبقى نشوف حتى كنوصل لداك التعليكه اللي انا باغي، داك التعليكه اللي كتجي بحال لا كلاص، كتجي زوينه زوينه البنات خطيره. انا هنا قبل لا نخشيه في الفريغو غادي ناخذ نجرب معاكم واحد العصير ديالو كيجي خطير ومنعش سيرتو في شهر رمضان المبارك. ايوا صافي غادي ناخذ غير واحد لوكونتيتي صغيره غادي نجرب لكم بها. هنايا عندي الفخيز مجمد، انا كنجبدو بهذه الطريقه وكل مره كنجبد شويه وباش ما يتلاصقش ليا كامل. اشنو لاستيس اللي كندير لي انني ملي كنجيب الفخيز وكنغسلو كنخليه يتسقطر كنرشو مزيان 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 بالسنيده، من بعد عاد كنجمعو في بلاستيكات صافي وكنديرو في الفريغو. ملي كنبغي دغيا كيتفتفت ليا ما كيبقاش ملاصق مع بعضياتو. هنايا خديت هاد لا كونتيتي ديال الفريز غادي نزيدها في الكاس وغادي نزيد عليها السيترون اللي بغيت نخدم. واخا هنايا يا البنات بغيتكم تكونوا معايا، جيت نطحن زبلتها وكحلتها خليوها على الله، خسرت الميكسور عيني ماشي مشكل، على وجهكم كلشي كيمشي ماشي مشكل. ايوا كما كتشوفوا البنات هنايا غادي ناخذ اطرو ديال الماء وخديت داك لا كونتيتي ديال الفريز اللي وريتكم، غادي نزيد عليها البنات 2 معالق بحال هو باقي ليكيد داك الحامض ملي كيجمد كنهز غير 2 معالق نيشان. هنايا انا غادي ناخذ واحد لا كونتيتي غنعبرها بالعبار بحال ديال الدقيق بحال غادي تجيني مغرفه صغيره. هنايا يا البنات هي فاش زبلتها وعرفت راسي كحلتها الميكسور خسرته ولي داك المونينيكس اللي كنت عكزانه انني نجبدها ونرونها وليت اضطريت انني نجبدها. اي والله يصاوب وصافي قال لي اللي زربت عطل هي ديالتي انا. ايوا كما كتشوفوا البنات هنايا راني قلت لكم اشنو درت. خديت السيترون وخديت واحد الكونتيتي من السيترون وخديت الفريز وخديت الماء، غادي نميكسي كلشي. صراحه البنات والله الا كيجي عصير خطير اقتصادي وخطير ومنعش جدا، نتمنى انكم تجربوه. ايوا كما مشيت غايت زرا ما تيرباتين وسير لا كونتيتي دغ الفريز عاود غاس يمحن المركز الحامض الدغ هي زيد غاس نيترون ومان كتطحنغ مزيان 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 يمونينيك صافي ونقدموه للناس اللي عندنا. ولا حنا نيت في شهر رمضان المبارك لنتيريان سكري يبردن دوينا غادي نستعمل زعما العصائر بزاف في رمضان هاد كلشي تدرويني مغربي نبارك الله يشلحين يعرف كلشي. ايوا غنستمر البنات بهذه الطريقه وتبقى مع النهايه تنقدم لكم النهايه الاخيره. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغفر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار، فإذا بالكسر يجبر، قادر على ما لا يقدر. لما تصير مرا قل يا ربي يا الله، يمتلئ قلبك سكر، وهاب لما تصبر. لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك.
صافي البنات، هذا هو الشكل النهائي اللي انا حصلت عليه ديال المركز ديال الحامض، وهذا هو العصير اللي جربت معكم. نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوناش البنات بواحد لايك واشتراك وتعليق، ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتفرجوا فيه كامل البنات. وشكرا بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله نكونوا مفيدين ومستفيدين لكم، والله يوفقنا ويوفق جميع المسلمين. ومبروك لعواشركم، ودخل عليكم هذا الشهر المبارك بالصحة والسلامة وطولة العمر إن شاء الله، وكل ما كتمناو بالمزيد من الأفراح والمسرات. وإلى اللقاء.